بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم حسبي الخالق من المخلوقين. يا حليم يا كريم حسبي الخالق من المخلوقين. يا سميع يا عليم حسبي الخالق من المخلوقين. يا ظاهر يا باطن حسبي الخالق من المخلوقين. يا رفيع يا منيع حسبي الخالق من المخلوقين. يا عالم يا حاكم حسبي الخالق من المخلوقين. يا نبيل يا دليل حسبي الخالق من المخلوقين. يا مقيل يا منيل حسبي الخالق من المخلوقين. يا جليل يا جميل حسبي الخالق من المخلوقين. يا حنان يا منان حسبي الخالق من المخلوقين. يا وكيل يا كفيل حسبي الخالق من المخلوقين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي. واجعله لي خلقا سويا ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية
أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبة. يا حكيم يا قديم حسبي الخالق من المخلوقين. يا حليم يا كريم حسبي الخالق من المخلوقين. يا سميع يا عليم حسبي الخالق من المخلوقين. يا ظاهر يا باطن حسبي الخالق من المخلوقين. يا رفيع يا منيع حسبي الخالق من المخلوقين. يا عالم يا حاكم حسبي الخالق من المخلوقين. يا نبيل يا دليل حسبي الخالق من المخلوقين. يا مقيل يا منيل حسبي الخالق من المخلوقين. يا جليل يا جميل حسبي الخالق من المخلوقين. يا حنان يا منان حسبي الخالق من المخلوقين. يا وكيل يا كفيل حسبي الخالق من المخلوقين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وأهل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. واجعل لي من لدنك وليا يرثني في حياتي ويستغفر لي بعد موتي واجعله لي خلقا سويا. ولا تجعل للشيطان فيه نصيبا. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. اللهم إني أسألك بقوتك وقدرتك وبعزتك وما أحاط به علمك أن تيسر لي من التجارة أوسعها رزقا وأعمها فضلا وخيرها عاقبا.